السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو اللي قبل شفنا لوبيراتور دي نيرسي. دروكا غنشوفو الماتريس دي نيرسي. وشنا هي هاد لي ماتريس دي نيرسي كيفاش غنحصلوا عليها من خلال لوبيراسيون دي نيرسي. ماتريس دي نيرسي طبعا d'un solide en un point O par exemple. مزيان، حنا قلنا باللي راه لوبيراتور دي نيرسي ممكن يتكتب على شكل ماتريس واحد لي بوين او السوليد اللي عندنا في فيكتور انيتير اي. وشنا هي هذه ما هي الا لا ماتريس d'inertie de S en O. مزيان، حنا غنديرو اون بوز بلي اي واللي هي فيكتور انيتير كتكتب على شكل كومبوزون الفا في اي بلس بيتا في جي بلس غاما في كا avec ان la norme ديال I égale à 1. مادام اننا قلنا فيكتور انيتير او avec alpha au carré plus bêta au carré plus gamma au carré égale à 1. طبعا هادو راه كلهم عباره عن واحد النومبر ريال. مزيان، حنايا غنجو نكتبو التعبير ديال، يعني غنعوضو مادام ان قلنا اي كتكتب على الكومبوزون، يعني غنعوضو اي بالكومبوزون ديالها. غيولي عندنا جي ديال او اس، يعني الفا غتجيك يو غنعوضوها غتولي لنا هي الفا في اي بلس بيتا في جي بلس غاما في كا. مادام اننا قلنا بلي راه عندنا لوبيراتور دي نيرسي عباره عن واحد لابليكاسيون لينيير، دونك هنايا غنقدروا نفرقوا، غنقدروا نكتبوا على هذا الشكل غاما ديال جي او ديال اس اي بلس بيتا ديال جي ديال اس جي بلس غاما ديال جي او اس كا. مزيان، حنايا غنحاولوا نكالكيليو هادو، نكالكيليو بالنسبه لاي وبالنسبه لجي وبالنسبه لكا. دونك غيولي عندنا يعني هنايا اون كالكيلي جي او، يعني دابا جي او يعني جي في البون او، ممكن في البون ا، المهم على حسب، يعني هذه كتبقى واحد التسميه اس اي. مزيان، حنا باغيين نكالكيليوها. غنجيو نعوضو التعبير نتاع لابليكاسيون دي نيرسي اللي كنا عرفناه. جي ديال او ديال اس اي، يعني بلاصه كنا كنحسبوا اي، دروكا بلاصه اي غنديرو جي، دونك هي اش ديال لانتيغرال ديال السيستيم، يعني ان ام ابارتمون اس او ام فيكتوريال اي. هنا كنا كنديرو ديك او، هنا كنديرو دابا اي حيتاش حنا هنا اي فيكتوريال او ام كلشي هادشي دي دو ام. مزيان، غنحاولوا نعوضوا. حنا كنعرفوا بلي راه او ام كتكتب على شكل في معنا في الكوردوني كارتيزيان. علاش كنهضروا يعني كلشي هادشي كنهضروا على الحاله العاديه نتاع الكوردوني كارتيزيان. دونك هنايا غيكون عندنا اكس اي بلس y جي بلس زد كا. غنعوض بيولي عندنا جي ديال او ديال اس اي هي اش، هي لانتيغرال ام ابارتمون اس ديال اكس ايغريك زد، طبعا لا باز واللي هو اي جي كا فيكتوريال القوس ديال 1 0 0 ديال اي فيكتوريال
نفس الحاجة نتاعت إكس إيكغيك زد، نسد القوس، وهنا طبعا هنا كلشي عندنا معكوفات في دي دو ام. طبعا هنا لاباز واللي هو إي جي كا. غنحسب هادشي نشوف واش غيعطيني. جي ديال أو ديال اس يو، طبعا هنا لانتيغرال إيكال لانتيغرال ديال ام بارطون اس، دونك هنا غتبقى عندنا هادي كيما هي اكس إيكغيك زد فيكتوريال. حنا غنحسبو هادشي غيخرج لنا هنايا، يعني اش غيخرج لينا عندنا. غنحيدو هادي، غيبقى عندنا هنايا زيرو، وإلا حيدنا هادي تبقى غتبقى موان زد، حيتاش مثلا غنشطبو على هادي اش غيبقى لينا. غيبقى لنا الا درنا غاما، طبعا حيتاش موان غتولي هنا موان، دونك موان زد. نفس الحاجه عاوتاني غنحيدو هادي، غادي يعطينا هنايا زد إيكغيك، واش هادشي في دي دو ام. دونك غيولي عندنا جي او ديال اس اي هي لانتيغرال ديال ام ابارتمون اس. دونك نحسبو بنفس الطريقه، هي إيكغيك أو كاري بلس زد أو كاري، وهنايا غنحيدو الثانية هادي موان إكس إيكغيك، نفس الحاجة موان إكس زد، كلشي هادشي طبعا في دي دو ام. دونك نقدرو نفرقو، غيولي عندنا طبعا هادشي كلشي كتعرفو بلاباز إي جي كا. دونك غيولي نقدرو نكتبو زد او ديال اس اي هي اش، هي لانتيغرال ام ديال السيستم ام ابارتمون اس اي زد عفوا إيكغيك au carré plus z au carré d de m i plus l'intégrale m appartement s ديال منقدروش نقولو بليس، نقولو موان، نخرج الموان، هي x y d de m g moins l'intégrale ديال m appartement s ديال x z d de m. نقدروا نكتبوا على شكل z او عفوا جي ديال اس اي هي اش. هذا شنو هو؟ هذا باش كيفكركم، ما كيفكركم بالمومون دينيرسي دار واحد دار الاكس ديال دان اكسي دان اكس، والاكس اللي عندنا هنايا او اكس، دونك غتكتب على شكل او المومون دينيرسي ديال او اكس. مزيان بارابور هذا يعني المومون دينيرسي بارابور على الاكس. هنايا غنديرو يو، هذا هو كيتسمى لو مومون البرودوي ديال المومون دينيرسي بارابور ا بلان. يعني هنايا غتولي هادي غنكتبو على شكل موا اي ديال اكس ايكغيك، اكس ايكغيك جي طبعا، وهادي كا. هنايا موا اي ديال اكس زد، وهادي كا. مزيان. دونك غنديرو نفس الحاجه بالنسبه لاكس بالنسبه للجي عفوا. بالنسبه للجي اذا جي ديال او ديال اس جي إيكال l'intégrale m appartement s ديال او ام فيكتوريال جي فيكتوريال او ام، واش هادشي دي دو ام. نفس الطريقه، نفس الحاجه، نفس الخدمه اللي كنا درنا مع اي غنديروها في الجي. يعني انتقرال من ام حتى بارطمون اس اكس y z فيكتوريال اقواس
ديال 0 1 0 هادشي نتاع جي فيكتوريال اكس y زد الأقواس المعروفة دي دو ام. دونك غنحسب قالوا عندنا هادشي كلشي ايكال لانتيغرال ام ابارتمون اس ديال اكس y زد فيكتوريال. غنحسبو هادشي اش غيعطينا. هادي زد هنا 0 وهادي موان بسنا موان اكس. واش هادشي دي دو ام. دونك يولي عندنا زد ديال او اس جي هي اش هي لانتيغرال ديال ام ابارتمون اس. هادي نفس الحاجه غنديرو نفس الخدمه. دونك هي موان اكس y. الا درنا هنايا غتعطينا هي اكس هنايا y او كاري يعني اكس او كاري بلس y او كاري بلس زد او كاري عفوا. يعني الا جبتها هكا غتولي زد او كاري مع الا كنتي غتحضر على الجي غيولي مقلوب. دونك هنايا زد او كاري موا مع موا غتعطينا بلس غتولي عندنا اكس او كاري. الا نسبكت اكس باش الا بغيت نكتب يجيني من بعد ليكريتور ديال المومون دينيرسي بارابور ا لاكس او غريك مزيان. هنايا غيكون عندنا هذا هو الاخر. دونك موان y z كلشي هادشي في دي دو ام مزيان. غنجيو غنكتبو غيولي عندنا زد جي ديال او ديال اس جي هي لانتيغرال موان لانتيغرال ديال اكس y دي دو ام u بلس لانتيغرال ديال اكس او كاري بلس زد او كاري دي دو ام جي موان لانتيغرال ديال y زد دي دو ام ك. واللي غتعطينا هي زد او ديال اس جي ديال هي موان اي اكس y بلس مومون دينيرسي دان اكس و y. طبعا هنايا لا تنساو هنايا بلي راه كاين هنا اي وهادي جي يعني منساوش الفيكتور تنهضروا على فيكتور. دونك راه فيكتور موان اي ديال y زد ك مزيان. نفس الحاجه غنديروها بالنسبه لك. غيولي عندنا جي ديال اس ك غنكتبها مباشره يعني غدير نفس الحساب. غادي تيكون هنايا اكس زد دي دو ام اي لانتي موان انتيغرال ديال y دي دو ام جي هنايا بلس لانتيغرال. دونك مادام اننا عندنا زد اش كنهضرو دونك غتكون عندنا هي اكس او كاري بلس y او كاري دي دو ام ك. واللي غتعطينا هي جي او ديال اس ك هي موان اي اكس زد اي موان اي y زد جي موان اي او زد ك مزيان. بلس عفوا هادي بلس. دونك انا غنجي غنكتبهم كاملين. عندنا جي ديال او اس اي هي اش هي اكس او هنا يو ديال اكس او يعني المومون دينيرسي ديال الاكس اي اكس اي موان اي اكس y جي موان اي اكس زد ك. وهنايا جي ديال او اس بالنسبه للجي هي اش هي اي موان اكس y
إي بلس إي أو زد جي طبعا هنايا موان إي ديال إيكغيك زد ك هنايا جي ديال أو اس ك هي اش هي موان إي ديال إكس زد موان إي موان إي ديال إيكغيك زد جي بلس إي أو زد ك مزيان. دونك هنايا لاحظت واحد الحاجه، دابا الا جاب الله مثلا خديت مثلا دابا كنت نهضر على الجي دونك كنت نهضر على الزد دونك غيبقى عندي داك الزد غيبقى كما هو وانا كنلعب به. يعني هنا مثلا الزد انا دكا يعني كنهضر على الزد دونك الزد هو اللي كيتكرر، يعني ممكن انا بلا ما نجي هذاك الحساب كله نقدر نخرج هادو. المهم انا غنجي غنعوض في التعبير يعني هادشي كلشي اشنا اللي كنا كنعرفو قبل. كنا كنعرفو بلي الزد ديال او اس يو هي اش هي الفا في الجي ديال او اس يو، يعني هادشي الحساب كله كنديرو باش نحصلو على الماتريس. دونك حنايا غنرجعو للاصل ديالنا باش نعرفو كيفاش غنكتبو على شكل ماتريس اس جي بلس غاما ديال جي او ديال اس ك مزيان. دونك انا غنجي غنكتب زد او ديال اس يو هي يعني اللي فيها اي غنضربها في الفا واللي فيها يعني هادي كلهم غنضربهم في الفا الفا اي او اكس موان بيتا اي اكس ايكغيك موان غاما اي اكس زد كلشي هادشي في اي بلس موان الفا اي اكس ايكغيك بلس بيتا اي او زد موان غاما اي ايكغيك زد كلشي هادشي في ج بلس موان الفا اي اكس زد موان بيتا اي ايكغيك زد بلس غاما اي او زد كلشي هادشي في ك. مزيان. دروكا حنا غنكتبو حنا كنا كنعرفو بلي الجي ديال اس يو كيتكتب على شكل واحد لي ماتريس ديال او السوليد ديالنا في يو. دونك حنايا غنحاولوا هادشي اللي خرج لينا هنايا غنحاولوا نخرجوا الماتريس. دونك حنايا غتكتب عندنا الماتريس على شكل جي ديال اس يو هي اش هي دياغونال او اكس او كي او زد. هنايا بالنسبه كاع داكشي اللي كاين في اي موان اكس ايكغيك موان اي اكس زد خصني نكتب هادي هنايا باش تكون مقاده. دونك هنايا يكون لنا موان اكس ايكغيك وهنايا نعاود هاد الماتريس ما بانش لي فيها بلونس خربتها جي ديال اس يو هي عندك هنايا او اكس دياغونال او ايكغيك وهنايا او زد. دونك هنايا يكون لنا موان اكس ايكغيك هنايا موان اكس زد هنايا غيكون عندنا موان اكس ايكغيك وهنايا موان ايكغيك زد. هنا غيكون عندنا موان اكس زد وهنايا موان اكس عفوا هنا موان ايكغيك زد. واش هادشي الفا بيتا غاما
وغنمشي في لاباز اي جي كا اي، يعني درتو البرودوي، درتو البرودوي نتاع جوج غيطيحوا لكم نفس الحاجه اللي كنا حصلنا عليها جي كا. يعني درتو الحساب غتخرجوا غتطيحوا في هادشي اللي خرج هادشي غيطيح لكم بلا تعاود ثاني درتو الحساب. هنا واحد الحاجه بغيتي مثلا تخرج هادو، مثلا عندك هنايا او اكس، هنايا كتبقى عندك اكس كتبع على ايكغيك، هنايا بالنسبه لك يعني هنا تاع الزائد، هنا ديال ايكغيك وهنايا ديال اكس. دونك هنايا اكس كتبقى فيه كونستونت، يعني هنا كاينه فيه اكس، هنا كاينه فيه هنا اكس، وهنا كاينه فيه ايكغيك، هنا كاينه فيه ايكغيك. دونك هنا كتبقى تلعب بهم الماتريس، بقى خدام فيها دماغك وغتقدر تحفظها بلا ما دير الحساب كلشي. اصلا ما نطلبش منك انك تبقى عاقل على هادشي كله. مزيان، هنايا اون بوز بلي ا هي اي او اكس، واللي كتساوي لانتيغرال ديال ام ابارتمون اس ديال y او كاري بلس زد او كاري في دي دو ام. و ب هي اي، يعني هنايا تسميات هنايا اي ديال y واللي كتساوي لانتيغرال ديال ام ابارتمون اس ديال مدام y، دونك غيكون عندنا هي اكس او كاري بلس زد او كاري دي دو ام، و اس ايغالا يو ديال زد واللي هي الانتيغرال ديال ام ابارتمون اس ديال اكس او كاري بلس y او كاري دي دو ام. وهذا شنو هو؟ هذا هو لي مومون d'inertie par rapport d'un axe، وفي هذه الحالة لاكس اللي عندنا او اكس ولا او y ولا او زد. مزيان، on pose aussi أن دي هي اش؟ هي اي y زد، و او هي اي اكس زد، اف هي اي اكس y. دونك هذه هي لانتيغرال ديال y زد دي دو ام، طبعا ام ابارتمون اس، هذه هي لانتيغرال ديال ام ابارتمون اس ديال اكس زد، وهذه لانتيغرال ديال ام ابارتمون اس، طبعا دي دو ام ديال اكس y دي دو ام. هذا هو اش كيتسمى لي برودوي دينيرسي. وممكن يكون واحد الحاجه بالنسبه لهذا لو مومون دينيرسي بارابور ا دا لاكس، هنايا ديما بوزيتيف، توجور بوزيتيف، ديما كبر من الصفر. ولكن بالنسبه لهنايا انا ممكن يكون بوزيتيف او نيجاتيف، يعني ممكن يكون يا اما بوزيتيف يا اما نيجاتيف. هذا البرودوي تسنى هذاك راه المومون دينيرسي، هذا راه البرودوي دينيرسي، يعني ماشي بحال. دونك هنايا البرودوي دينيرسي. وممكن عاوتاني واحد الحاجه يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف، او لا ممكن يكون نيل، يعني ممكن يتقبل جميع الحالات. هنا البرودوي دينيرسي بارابور، طبعا هذا مثلا هذا اللي هنايا بارابور بلون او y z، وهذا بلون بارابور بلون او x z، وهذا بارابور بلون او x y. مزيان، دونك غنجي غنكتب الماتريس ديالي. لي ماتريس ديال او اس هي ا بي اس، هنايا موان اف موان او موان دي. دونك مادام انها سيميتريك يعني غترجع عادي هنايا هادي دي هنايا او هنايا. دونك هنايا لا باز اللي عندنا او اي جي كا، وهذه هي اش كنقولوا ليها
la matrice du solide est en eau relativement à la base IGK. كنتمنى يكون الشرح واضح وبسيط وبون شونس.